على واحد ماخذ امرأة، نحى صباته ودخل كما يقولوا، وسويردي احمر ما صرفوش، الدار والموبيليا والعرس الكل من عند ام العروسة. واللي يكون بهالصفه هذه ما هو لازم يكون بطال وقلبه بارد لبعد ومستانس باللقمه البارده. هذا قاعد لا خدمة لا قدمه، نسيبته كل صباح تجي تصبح عليه وعلى بنتها وتمد له الويس مصروفه. انهار هي ما زالت كيف ما مدت له اللويز وخرجت، وهو قاعد في البيت يفطر فطور الصباح، والمراة في جنبه حط الكانون والطيب في القهوة، غافلها وهز جمرة من الكانون ورماها لها في الطماق نتاعها، ومنها قال لها بربي ترى جيب لي شوية ماء. قامت هي مش تعبي له الحلاب، هي حطت ساقها في الطماق وتشوات بهاك الجمرة اللي جاتها في على غفلة، حرقتها في ترابة الصباح. قالت حيت. قال لها كل صباح كيف نشوف خليقة امك نحس نفسي تشويت كيما تشويت انت زاد تو. يبدا الدار من راسها وكل شيء من راسها ومصروف كل يوم وكل نهار تجي تصبح عليه وتمد له الويز، وهذا الكل ما شافوش، وفين تقف عليه يتشوى. نسيبة مكروهة مليحة ولا دنيا. قعدت مدة من زمان وانا نخمم ونضرب في خماسي في سداسي، ثمشي ما نفهم علاش من اول الدنيا نسيبة مكروهة. ما ثم حتى حد مكروه في الدنيا قد هي. شنو السبب؟ يبدا بنتها اللي عطاتها لنا نحبوها وهي لا، وهو على خاطر سيد بنادم قليل خير، كيف ياكل كعبة اللوز ولا الزوز ولا بوفريوة يكسرها يرمي القلب في فمه، وهاك القشرة اللي استحفظت على القلب وكبر في كرشها حتى النهار اللي وصل لفمه هذاك يلوحه في القاع. الحما كيف كيف، هي اللي ولدت وكبرت وربات وسهرت الليالي وتعذبت وجهزت وجابت لنا بنتها في عذر اللي راولها بيه وتكرهوها. وهذه هي قلة الخير وقلة المعروف ولا بلاش. وهي كي تجي تشوف ساعات حتى نسيبة ما تخليش من جهدها، تضيق منافس الراجل وتفد تدخله في الشقيقة والرقيقة وما يعجبها شيء وما ترضى على شيء حتى تفسد له المرأة ويولي نادم على اللي خذاها. موش نسيبات الكل، أما البعض منهم هكا. يحكيوا على راجل بدا يفد من نسيبته ومن عمايلها، وهو النهار الكل يغزل ويفرق باليد والساق ويحط بحذاه، وهي تجبد عليه بمرتاح حتى كره وجه نسيبته وكره وجه مرته وكره بلاد بوه وجده وهج. الوين ماشي ما يعرفش، كل بلاد كل خربة وكل صحراء خير من البلاد اللي تسكن فيها نسيبته. برا ماشي برا ماشي، انهار قايلة عطش، القى عين جا مش يشرب، هو طبس وهل طلع ينقز قدامه من الماء. بسم الله الرحمن الرحيم. قال له شكون كنت يا ولدي؟ قال له انا الشيطان. شنو الشيطان؟ وش تعمل هوني في العين؟ قال له هارب من نسيبتي. عجايب. قال له هما حتى الشواطن عندهم نسيبات كيفنا ويهربوا منهم زادا. قال له انت نسيبتك بنادم وهاك هارب منها، اما لا كيف تكون نسيبتك شيطانه؟